يعني les trois présidents هادو راني نشوف السيد إيغيل مزيان، يعني انسان يعرف football ولعب football، entraîna l'équipe nationale، entraîna la JSK، entraîna النهد، entraîna شلف. لو كان كاين واحد اخرين كيما الرئيس روراوة، روراوة ثاني زعيم، روراوة زعيم. و en principe كيما إيغيل دوك يطلع président ولا حاجة، en principe يصلح كاع هذو اللي راهم، يصلحهم كاع، ينحيهم كاع، عطرش كاع يعني تاع مصالح. انا نعطيك نصيحة يا سي ايغيل، لازم دير équipe واحدة اخرى، بدل كاع هادو، باليهم كاع، باليهم، نحيهم كاع من la fédération، احكم انت la FAF وكذا من هنايا، ونتمناو لك النجاح.